بسم الله الرحمن الرحيم. وقل إني أنا النذير المبين. الذين جعلوا آيين فوربك لنسألنهم أجمعين. ये बहुत अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है। फिर ये निशान लगाएंगे कहीं से कैसे किस तरह से الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ما شاء الله سبحان الله أحسن. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم
شاء الله ما شاء الله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه. الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحانه وتعالى عما يشركون. ما شاء الله ما شاء الله جميل. ما شاء الله ما شاء الله احسن. نعرة تكبير الله اكبر نعرة تكبير. الله اكبر. على ما شاء الله ما شاء الله شيخ عبد ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله حلاوة. بسم الله الرحمن الرحيم أنت ما شاء الله. لا ما شاء الله ما شاء الله.